السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احبائي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هعمل لكم مخلل اللفت. طبعا احنا في الشتاء ومخلل اللفت خلاص، اللفت اهوت ظهر في السوق. هو يعني باين بقاله فترة، بس اللفت اللي تثقي فيه لما الدنيا تشتي تعرفي ان انت هتاخديه مش شايخ وكويس. اول حاجة يا جماعة، لما تحبي تختاري ثمار اللفت، يعني بصوا انا دايما بحب اجيب، بصوا الثمار دي، بصوا يعني في اللي هي بتبقى ابيض في احمر، لكن انا بحب اللي كلها احمر. بيبقى طعمه جميل جدا، ولما بتيجي تملحيه ما بتحتاجيش انك تحطي بنجر، هو يعني منه فيه بينزل اللون بتاعه، بيبقى جميل جدا جدا. واللفت بيبقى حاجة خفيفة، يعني ضرره بيبقى خفيف شوية، مش زي مخلل الليمون. بتبقى الاملاح بتاعته عاليه جدا. يعني ده في ساعات يعني الناس بتشرب ميه اللفت من جمالها، كانت الناس بتاعت زمان تقول لك ميه اللفت دي شفا. بس هنبدا. هو طبعا سهل، ما فيهوش اي حاجه. زي ما قلت لكم المخلل ده للثمار والملح بس. هنبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. وقلت اوريكم طريقة تقطيع اللفت. طبعا دي يعني هي مش عايزة افتكاسة، حاجة سهلة، بس انا بقطعه بطريقة غير اللي موجودة في السوق. الطريقة دي بتريحني. هوريها لكم الطريقة اللي بقطع بيها، وهوريكم طريقة تمليحه، لان اللفت ده ما بيحتاجش ملح كتير زي بقية المخلل. يعني دول حوالي 2 كيلو لفت، الكيلو اللفت بياخد معلقة ملح. يعني مش زي بقية المخلل مثلا كوباية مية عليها معلقة، لا، كيلو اللفت عليه معلقة ملح، معلقتين مليانين. يبقى الاتنين كيلو لفت دول هياخدوا معلقتين ملح بس، وهيطلع لفت يعني طعمه جميل جدا ولونه حلو وصحي جدا. بعكس اي مخلل تاني بيبقى حادق شوية. يلا نبدأ وهوريكم هيتقطع اللفت ازاي. اهو بصوا يا جماعة، بص بجيب اللفتية كده، بصوا. اول حاجه بشيل الحته دي. على فكره وفي ناس بتحب العروق الخضراء، انا ماما واخواتي بيموتوا في العروق الخضراء. وبصوا بقطعها طرنشات كده، اهي. بقطعها كده طرنشات، يعني مثلا لو واحده كده بعملها على 3. وبعد كده بعملها زي صوابع البطاطس بس تخينه شويه، يعني مثلا زي صوابع القلقاس كده، اهي. يعني تكون الصوابع بصوا تخينه شويه. بعد كده بقى بعمل ايه؟ انا ما بحبش اسيبه طويل كده، يعني في ناس بترفعه عن كده وبتبقى تسيبه طويل. إيه لما بيجوا مثلا ولادي بياكلوا، حد بياكل، ابص الاقي واكل حته وسايب الباقي. الباقي طبعا ما برضاش ارجعه في البرطمان بتاع المخلل تاني، وما بيبقاش متقبل ان حد ياكل بعد كده. يعني هم نفسهم لما بياكلوا منها وبيلاقوهم قاطمين منها وبيسيبوها في الطبق، بيجوا بعد كده لما احطها ما بيردوش ياكلوها. فانا بقى بعمل ايه؟ تبقى الواحده بوحدتها وتتاكل. بصوا يا جماعه، شايفين؟ زي القلقاس. انت شفتي قطع القلقاس؟ بتقطعي مكعبات القلقاس ازاي؟ زي القلقاس. الواحده بقى على بق زي ما بيقولوا، تحطي بقى الواحده هتتاكل كده على طول. كده مش هيبقى فيه باقي، وهيبقى شكله حلو وهيستوي مفيش كام يوم، وهيبقى ايه زي الفل. اهو بصوا يا جماعه اهي، يعني الواحده على 3 اهي. وبصوا يا جماعه اهي، بصوا عرضوها كده شويه زي قطع القلقاس بالظبط. شوفي انتي بتقطعي القلقاس ازاي واعمليها اهي. سهله يا جماعه ومفيهاش اي حاجه. وطبعا كل واحد هيقطع التقطيعه اللي تناسبه والحاجه اللي تريحه. لو انتي يناسبك اللي هو المستطيل اللي زي صوابع البطاطس ده، طبعا اعمليه. بس انا بقول لكم عن تجربه، لما بعمل كده ما بيترماش ولا بيتهدر منه اي حاجه. هقطع بقى بقيه الكميه وهقول لكم بقى هنعمل ايه في المخلل. اهو يا جماعه، اهو اللفت اهوت، بصوا قطعته زي ما قلت لكم. بص شكله جميل ازاي، بص اهو زي حته القلقاسيه. بصي تاكليها وخلاص، مش هتفوضي حاجه ولا ترجعي حاجه وتخلصي منها. بس اللفت زي ما قلت لكم ملحه بيبقى قليل غير المخلل التاني. هحط عليه زي ما قلت لكم معلقتين ملح. بس انا هعمل ايه؟ انا مش هحطه في البرطمان وبعد كده ادوب الميه والملح فيه، لا طبعا. بتملي البرطمان، تيجي بقى بعد تاني يوم تبصي البرطمان نصه مليان باللفت، وتحت نص البرطمان بيبقى فاضي كله ميه. لان اللفت من نوع لما بيتحط عليه ملح بيدبل ويكش. فانا بعمل ايه؟ بغلفه بالملح بتاعه وبسيبه ينزل ميته، وبعد كده
تسيبيه اقل حاجه 3 4 ساعات. بس احنا دلوقتي بالليل، انا هسيبه من بالليل للصبح ما يجرالوش اي حاجه. وبعد كده هعبيه بالميه بتاعته اللي نزلت منه، ولو احتاج هيحتاج حبه ميه صغيرين قوي. وبعد كده تعبيه في البرطمان المعقم اللي زي انا ما قلت لكم طريقه تعقيم البرطمانات. وهتعبي الليفت بتاعك وبس كده. لكن انتي لو عبيتيه من دلوقتي، تاني يوم هتبصي تلاقي الليفت عايم على الوش نصه، والنص تحت كله ميه. يبقى كده، وهتلاقيه واخد معاكي برطمانين، هياخد معاكي برطمانات زياده. لا انتي دبليه وخليه يخس وينزل ميته، وتملحيه بميته منها فيها. جربوا يا جماعه الطريقه دي وصدقوني هتعجبكم جدا جدا جدا. بصوا، بصوا معلقه الملح اهي، اهي دي واحد، ادي اتنين. بس كده، محدش يقول ان الملح شويه. هيطلع بقى، اعملوها بطريقتي دي وهيطلع اللفت خطير خطير. وانا هوريكم بكره. او بصوا يا جماعه، يعني شايفين البوله هي ما فيهاش ميه، هوريكم بقى الصبح الميه اللي نزلت منه وشكله بقى ازاي. وكده مش هياخد مكان ولا هياخد برطمانات. اهو هسيبه بقى انا كده من بالليل للصبح لو انت مستعجله، بس اقل حاجه 3 4 ساعات. بس هسيبه بقى، وان شاء الله باذن الله لما نقوم الصبح لو احيانا ربنا هوريكم هو بقى شكله ازاي والميه اللي نزلت منه، ونعبيه في البرطمان مع بعض. صباح الخير يا جماعه. اهو صحينا الصبح اهو، الولاد رايحين المدرسه، وقلنا بقى ايه نبصوا على الليفت بتاعنا. بصوا يا جماعه دبل ازاي زي ما قلت لكم. بصوا دبل ازاي. بصوا يا جماعه، بصوا، بصوا الميه اللي ما شاء الله اللي نزلت منه قد ايه. ان شاء الله ايه يعني لو احتاجنا هنحتاج حبه صغيرين. بصوا يا جماعه، انا الليفت ده يعني زي ما قلت لكم بحب اجيبه، اللي هو الموف البنفسجي الغامق ده. فان شاء الله باذن الله مش هنحتاج نحط بنجر. يعني بصوا انا هملحه، ويعني يومين كده ولا حاجه انا هبص عليه. لو لقيت لونه كده بقى بامبي وكويس يبقى كده خلاص. لقيت مثلا ان لونه، لان ساعات بيبقى فيه لفت لونه مزرق كده ما بيديكيش اللون المطلوب، ابقى احط حته بنجريه على الوش. بس ان شاء الله باذن الله الليفت بتاع الايام دي مش محتاج بنجر، هينزل لونه يومين كده وهبص لكم عليه اهو. هحط ايه بس، كل اللي هحطه بحط عليه هريسه شطه بس بارده، عشان انا ولادي ما بيحبوش الحاجه الحاميه. فبصوا يا جماعه، دي فلفل احمر مفروم بس ده بارد، شايلاه في الفريزر. بس هحطه اهوت، بيدي طعم جميل جدا جدا. وعلى فكره لو عايزه تحطي فلفل اخضر مع اللفت اوكي مفيش مشكله اهو. كله بصوا ثانيه كده ايه، وكله بقى هيدوب مع بعض، بيدي طعم حلو جدا مع اللفت. وبلاش نحط بنجر لما نشوف ايه الاول اهو. يدوبوا كده بس كده، وهعبي بقى ايه البرطمانات بتاعتنا اهو يا جماعه. اللفت عبى البرطمانين دول، بس هما دول البرطمانات اللي موجوده عندي. انتوا عارفين انا على طول بعمل مخلل فعندي دايما نقص في البرطمانات. يعني هو ده كده، يعني كان المفروض يتملع اكتر من كده شويه، بس مش مشكله. هما عملوا الاتنين دول. بصوا يا جماعه بقى الفلفل الاحمر البارد اللي انا حطيته، بصوا عامل منظر ازاي، بصوا مخليه جميل ازاي. بصوا، بصوا شكله. انا كده ما حطيتش بنجر، يعني كده انا برضو يعني مصممه بقول لا مش هحط بنجر غير لما ابص عليه واشوف ايه. والبنجر ده في ايدينا، يعني لو عدى يومين كده ما لقيتش كده هو نزل لونه ممكن احط حته. بس ان شاء الله اللفت بتاع الشتاء واللون الموفي جميل ده بينزل اللون بتاعه وتبقى حاجه ايه، هيبقى لونه جميل جدا هيعجبكم. عبى البرطمانين اهمت. بس طبعا الاولاني كده انا شايفاه مش محتاج ميه اهوت. التاني بقى كده اهو. بصوا، بصوا بقى الميه بتاعته اللي منه فيه يعني بكتير وكده، ممكن ايه نحتاج كوبايه كمان. هزوده بقى ايه ميه اهي يا جماعه. حطيت كده كوبايه ميه كده مبدئيا اهي. هحط كده واشوف ايه لو عايز تاني اهو. اهو لا متهيألي كده كويس اهو.
كده كويس، مع بال الليفت كده ما يغطس لتحت. لا كده تمام. هنقفل بقى الليفت بتاعنا بالطريقه المعتاده. انا مش هحط عليه زيت زي ما بحط على باقي المخللات. الليفت ما شاء الله بيستوى بسرعه، وبحس ما بريمش، وبيبقى كويس، وبيبقى مش محتاج حاجه. فانا هكتفي كده ان احنا هنقفلوه بالطريقه بتاعتنا. هحط كده كيس عليه واقفله كويس. هقفله بقى واوريهولكم. اهو يا جماعه، عايزه اقول لكم على حاجه. انا ولادي قالوا لي لا ماما، لا حط لنا حته بنجر، لان احنا ممكن بعد ما نفتح عليه يبقى في التصوير لونه اللون البامبي ده ما يبانش ان لونه احمر. فبالمره بقى حطي عشان ما تحتاجيش بقى انك تحطي عليه تاني، مع انه والله كان مش محتاج اي حاجه. فبصوا يا جماعه، انا حطيت اهيت شريحه، بصوا شريحه بنجر اهيت صغيره اهيت، مع انه مش محتاج، بس ماشي اوكي، علشان خاطر ايه يدي برضو لون حلو معانا. والتاني اهوت حطيت اهوت شريحة برضو اهو صغيرة اهو. هقفله بقى واوريهولكم اهو يا حبايبي. ورجعت لكم بعد ما قفلناه بالطريقه بتاعتنا اهو. بحط الكيس كده وبقفل عليه الغطا، بعد كده بيمنع الهواء وبيبقى جميل جدا جدا. ان شاء الله باذن الله 4 5 ايام بالكتير قوي وتفتحي عليه. هي من المخللات اللي هي ما بتاخدش وقت. إيه يا ايه بتقولي بصي ما مسافة ما حطيتي البنجر بصي لون ازاي. طبعا هو البنجر حاجة طبيعية ومفيش مشكلة، بس انا كان يعني انا كنت والله بملحه كده وما كانش بيحتاج بنجر. كان نفسي اوريهولكوا كده، بس اوكي دام هم عايزين بنجر ماشي مفيش مشكلة. وده يا جماعة كانت طريقة الليفت بتاعنا. يا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم. لو عجبكم يا ريت لايك وشير، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.